बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद व सलाम के ज़ख़ीम मजमुआ फ़ैज़ अन्नूरुल मुबीन फ़ी मुहब्बत सय्यिदिल मुरसलीन की 7वीं व आखिरी किताब नसाइमुल हुब्ब फ़ी हज़रत मन सकनल क़ल्ब के हिस्सा चहारम की क़िरात का शर्फ़ हासिल करते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। सलात अब्दिन अकरमतहु बिविसालिका वित्तिसालिका व शुहूद जमालिका या मन वजहका अनवर मिनल बद्र फ़सार जमीअ लयाली विसालिका इंदहु लयाली क़द्र व युजीबु मौलाहु लहू कुल्लु मा यदऊहु बैन यदैका या अज़ीमल जाह वल क़द्र इकरामन लका या मन तलअतुका अल बहिया इंदहु अजमल मिन तलअतिल फ़ज्र व अला आलिका व वालिदैका फ़ी कुल्लि लम्हतिन व नफ़्सिन अदद अनफ़ास मुहिब्बिक। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अस्सलाम। सलात बिअदद मन अंज़लल्लाहु फ़ी लैलतिल क़द्र अला अर्दिही मिन मलाइकतिन किरामिन व अदद मा अअतक़मल करीम मिन रिक़ाब फ़ी लैलतिल क़द्र अल मुफ़अमति बिस्सलाम व अदद मा रुफ़िअत फ़ीहा मिन हाजातिन व दअवातिन व इस्तिग़ासात बैन यदै अल मलिकिल ज़ुल जलाल वल इकराम। सलातन बिबरकातिहा नस्अलुल्लाह अन युक़दिय लना कुल्ल मा तअन्निन बिहिल क़ुलूब मिन हाजातिन व दअवातिन व यनफ़अना फ़ीहा बिअज़ीमिन नफ़हात व तजल्लियात व युबश्शिरुना बिलक़बूल मिन वजहिका शरीफ या सय्यिदिस सादात व अला आलिका व वालिदैका फ़ी कुल्लि लम्हतिन व नफ़्सिन अदद अनफ़ास मुहिब्बिक। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह या हबीबर रहमान या मन अख़्तसल्लाहु उम्मतका बिशहर रमज़ान व अकरमना फ़ीहि बिनुज़ूलिल क़ुरआन व अहदाना फ़ीहि बिलैलतिल क़द्र अल्लज़ी यस्तफ़िल्लाहु जल्ल जलालुहु फ़ीहा बिउतक़ाए मिनन नीरान वजअलहा लैलतु ख़ैरुम मिन अल्फ़ि शहर फ़ज़लन व मन्नन मिनर रहमान। सलातन बिबरकातिहा नस्अलुल्लाह अन युवफ़्फ़िर लना आज़म नसीबिन मिन फ़ुयूज़ाति रहमातिही व बरकातिही व फ़ुतूहातिही अल हातिलति फ़ी शहर रमज़ान व अन यक्तुबना मिन अहलिल महबूबिय्यति अल मुस्तफ़ीन अल मुदल्लिलीन इंदल मलिक الرحمن ويغمرنا بفيض دائم متواتر من خزائن رزقه فوق ما تتمناه القلوب وما يدهش الأذهان في كمال الخير واللطف والعافية والعفو والرضا من الملك الديان وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. صلوات الوصول. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله يا سر الوصول يا باب الدخول. صلاة عبد وصلته بيديك الشريفة إلى أعلى مقام عند الملك الحق واصطفيته للحضرة القدسية من بين جميع الخلق فادخلته في يديك في حضرة الملك الحق كالطفل في يد أبيه لا يفارقه أبد تأييدا له وتثبيتا منك يا زين الخلق فقد أوصلته إلى ما فوق الأعمال ما لم يخطر ببال فضلا ومنا وكرما من البر المتعال على يدي زين الرجال وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله يا من بحبك قبلت عند الله وعلى يديك علمني الله فكنت وما زلت لي نعم المعلم والأدب والسند من الله وفي يديك أدخلني الله في حضرة لم يكن بها سوى الله بسواك يا خير خلق الله فكنت بك أنطق بمدك الساري في كل ذرة بفضل من الله. صلاة ببركاتها نسأل الله أن يجعلنا على الدوام في حضرته القدسية في يدين خير البرية ويغمرنا بفيض من الأنوار الإلهية من فيض نور وجهك الكريم يا رب البرية وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأكوان. صلاة عبد عاشق صار كل ذرة به تنبض بحبك يا سيدي قربة لك وللملك الديان من جعل محبتك في محبته وسر القبول عند رب الأكوان فانشغل بحبك عن كل ما حوله فأعطيته وأكرمته بأسمى درجات الوصول عندك وعند ربه وادهشته بشهود ما لم يكن بخاطره وفوق مأموله فضلا
عظيما لا يوصف من فيض كرم الله ورسوله وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله يا باب الدخول على الله، ومن جاء لله من دون طريقك لا يدخل بالله، فأنت الوسيلة العظمى والحبيب الأعظم عند الله، وهذا المقام المحمود الذي استفاك له الله، ومن دخل من باب حبك لا يرد الله أبدا، فضلا وكرامة لك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله يا فيض تجلي الرازق، صلاة عبد كشفت له الحجب ورفعته إلى أعلى الدرجات حتى رأى صفوف الأملاك، تصبح في خشوع وخضوع ورهبة وسكينة للملك الرزاق، فضلا وكرما واستفاء من الكريم الرزاق، صلاة ببركاتها نسأل الله أن يكشف لنا جميع الحجب ويشهدنا من آياته الكبرى فضلا منك يا رب، مع كمال التثبيت والتمكين واليقين والحب، وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأكوان يا فيض تجلي الرحمن، صلاة عبد أدخلته بيديك في حضرة الملك الديان في مقام صمت فيه اللسان وتحدث القلب والروح والوجدان، يسبحون بحب الرحمن يقولون مع كل نفس اللهم لك الحب ملء العرش وملء الجنان وملء خزائن الرحمن وملك يداك المبسوطتان وملء ما هو عندك أوسع من ذلك يا رحمن، فضلا وكرما وتثبيتا من رب الأكوان، وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا بهجة القلب وراحة القلب وسعادة القلب وشفاء القلب، بحبك شفيت من كل ما يؤلم القلب من دائم، وبحبك ارتاح القلب من كل عناء، وبحبك تذوقت بهجة الحياة وكأنها روضة غذاء، وبحبك غمرتني بالسعادة والأنس والصفات، يا نعم الحبيب يا زين الأنبياء وأجمل حبيب، أتشوق دوما أن يطول اللقاء، وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا حبيبي الجميل يا من يهتز قلبي من عشقه لك عند رؤية الطرف كالكحيل، والروح تكاد تخرج من شدة سعادتها بلقائك بعد ليال من الانتظار الطويل، وعيني تحدق في جمال محياك وكأنك تطبع صورة معشوقها في ذاكرتها لتتصبر بها في ليالي الشوق لك يا صاحب الطبع الأصيل، وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. صلوات المحبوبية الصلاة والسلام عليك يا زين المرسلين، صلاة ببركاتها يجعلنا الله من أهل قوله من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا، فضلا من رب العالمين، ويجعلنا من أهل البذل والعطاء لكل غال وثمين من وسمين قربة بين يدي سيد الكونين، ويتقبلنا بقبول حسن ويتقبل منا فضلا وكرما من الله أرحم الراحمين، وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا زين الرجال، صلاة ببركاتها يكتبنا الله من صفة أهل الدلال عند البر المتعال، من قلوبهم كل نظر الله في يرضه، وبهم يرضى الله عن باقي خلقه، وبهم ينزل الغيث والرحمات، وبهم يرزق الخلق فضلا وكرما من رب البريات، وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا أعظم محبوب في هذا الكون يا أكرم مخلوق عند رب الكون، صلاة ببركاتها يجعلنا الله من أهل الدلال من ألبسهم ربهم تاج العزة والنور والجمال، المصطفين لقوله في كتابهم يحبهم ويحبونه، وهذا غاية الآمال، فالعامة يعبدون ربهم بالجوارح واللسان، وأهل الدلال يعبدونه بالقلب والوجدان، فلا شاغل في قلوبهم سوى حب الرحمن. وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا كنز الكرم يا سيد الأمم، صلاة ببركاتها يجعلنا الله من أهل الدلال والإحسان
من يتجلى المحبوب الأعظم في قلوبهم في كل مكان وزمان، من يتحقق فيهم قوله وهو معكم أينما كنتم فلا يغيب عنهم في كل آن، بل يجعلهم في حضرته القدسية في كل الأنفاس الدنيا والبرزخ وفي الجنان، فضلا وكرما من الرحمن. وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا فيض تجلي الرحمن، صلاة ببركاتها نسأل الله أن يجعلنا من أهل الدلال والمحبوبية عند جلالته، من إذا أحبهم الله كان سمعهم الذين يسمعون بهم وبصرهم الذين يبصرون به، وفي كل جارحة تكون ممدودة بمدده ونوره، حتى يكون كل قول وفعل وحركة وسكون وخاطرة ونية فيهم تعمل بحوله وقوته وقدرته ومدده، فضلا وجودا من جلالته. وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا خير البرية، صلاة ببركاتها يجعلنا الله من أهل الدلال والمحبوبية، من تسع قلوبهم لفيض من الحب والرحمة لجميع الخلق في جميع الأكوان، حبا من أنهم صنعت لحبيبهم الرحمن، من يضيفون على قلوب الخلائق بالرحمة ربانية بمدد من ربهم من اصطفاهم لقربه وحبه، فضلا من الملك الديان، وتأسيا بك يا سيد الأكوان. وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا زين الأنبياء، صلاة ببركاتها يجعلنا الله من أهل الدلال من اصطفاهم للحضرة القدسية وأذن لهم باللقاء، فأدخلهم في زمرة الأصفياء والخواص عند رب الأرض والسماء، وغمس قلوبهم من فيض من النور والرحمة والصفاء، ففاضت أعينهم بالدمع من فيض الرحمة والجمال، وأذهلت عقولهم من فيض الهيبة والجلال، وصارت قلوبهم في انشغال تام بالبر المتعال، ويدعون ربهم دوام البقاء في هذه الحضرة إلى يوم انقضاء الآجال. وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، يا باب الوصول إلى الله وأكرم من ندخل في يديه على الله، صلاة ببركاتها نسأل الله أن يجعلنا الله من أهل الدلال، من يحبهم الله ويرضى لرضاهم، من أهل اللقاء الدائم بمولاهم، فلا ينقطعون أبدا عن حضرته في كل دار، ولا يغيب عنهم في ليل ونهار، فضلا ومنا من العديد الغفار. وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا خير البرية، صلاة ببركاتها يجعلنا الله من أهل الدلال والمحبوبية، من يرتعون في حظائر محبته القدسية مثل الطفل الذي يرتع من الحب والسعادة بكل حرية، فضلا وحبا ودلالا وجمالا من رب البرية. وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، يا صفة خلق الله، صلاة ببركاتها يجعلنا الله من أهل الدلال والمحبوبية عند الله، من لا يطلبون في حضرته سواه، ولا يريدون إلا المزيد من القرب والحب والدلال في حضرة الله، من إذا رأوا ذكروا الله، وإذا تحدثوا هامت قلوب من يسمعهم في فيض حب الله، فضلا وكرما ومنا من الله. وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأكوان، صلاة ببركاتها يجعلنا الله من أهل الدلال، من نراهم الله جمال الجنان، فكان وجهك الشريف يا سيدي عندهم أجمل ما في الجنان، وينتظرون في شوق يوم يتجلى فيه الرحمن،
الجمال ليرون جمال ونور وجهه الكريم الذي من نوره أنار الأكوان، فضلا وكرما وحبا من الملك الديان، وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، صلاة ببركاتها يجعلنا الله من أهل الدلال والمحبوبية من أدخلهم الله في كنفه وحسنه وغمرهم بفيض محبته ودلاله، وعثمهم من شر كل فتن تنزل في زمانهم على أرضه، فقد شغلت قلوبهم بجلالته فجعلهم بين أهل الأرض والسماوات معروفين بأنهم أحباءه وصفته، وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، صلاة ببركاتها يجعلنا من أهل الدلال والمحبوبية الخواث عند رب العبيد من يسقيهم ربهم كل يوم من فيض محبته كأسا جديدا، ويدهشهم بفيض الجلال بفيض الدلال والجمال، ويغمرهم بنسائم الرضاء والوثال، ويعطيهم فوق النبال دون السوال فضلا وكرما ودلالا من البر المتعال، وعلى آلك ووالديك. والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، أيها السراج المنير يا من تهون على قلبي برحمتك كل أمر عسير، وببركة حبك يطوي لنا الله مقامات الكرب والوثال طيا فضلا من الملك القدير، وفي يديك يدخلنا الله حضرته القدسية في حضرة الله وخير البرية، وهذا أسمى مقامات الخصوصية والمحبوبية فضلا ومنا من رب البرية، وهذا أعظم ما يقسم الله لعبد من فيض عطاياه على يد سيدي القاسم لكل عطية، وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأكوان، صلاة ببركاتها نسأل الله أن يكتبنا من سادات أهل المحبوبية والدلال في كل زمان ومكان، من يحسنهم الله في حسن المحبة الذي حسن في حبيبه سيدي رسول الله أطهر إنسان، فلا يصل لهم سوء ولا شر أبدا من أهل الإنس والجان، ويسخر لهم بقدرته الأكوان حبا ودلالا وكرما من الرحيم المنان، وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، يا أعظم محبوب، صلاة ببركاتها نسأل الله أن يجعلنا من نهد الدلال والكمال من جملهم الله كملهم، وبحبه يشغلهم، وفي حظائر محبته القدسية يدخلهم، ومن كل خير بخزائنه أفاض عليهم، ومن كل حاجات قلوبهم في الدنيا والدين كفلهم، صلاة تتوالى وتدوم في كل لمحة ونفس عدد ما أودع الله في حاجات في القلوب، وعدد ما فرج عن عبيده الكروب، وعدد ما بات محب لله في حضرته القدسية في حال أنس وطروب. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، صلاة ببركاتها يجعلنا الله من أهل المحبوبية والدلال من طهر الله قلوبهم في كل ما فيها من أمراض وأسقام، وجعلها سكنا ومحلا لتجلي ذا الجلال والإكرام، فصار محبوبهم يسكن فيهم من كل الأنفاس على مر الليالي والأيام، وصارت قلوبهم وعقولهم على الدوام في حال عشق وسعادة وغرام فضلا ومنا من رب الأنام، وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا فيض نور الله، صلاة ببركاتها يجعلنا الله من أهل المحبوبية والنور كالشمس عندما تشرق على الأرض فتمحي بنورها الظلام، كذلك يجعلنا الله ببنى الأنام نمحو بنور ربنا ظلام قلوبهم ونزيد إشراقهم ونملأ القلوب بحب الله وحب حبيب ربهم، وعلى آلك ووالديك في كل لمحة ونفس عدد أنفاس محبيك. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، صلاة ببركاتها يجعلنا الله من أهل المحبوبية والدلال من جعل الله تربيتهم على يد زين الرجال،
वयक्तुबुना मिन अहलिल खुसूसिय्यतिर रब्बानिय्यति फ़ी क़ौलिही वअल्क़ैतु अलैका महब्बतम मिन्नी वलितुस्ना अला ऐनी फ़ज़लन मिनल बर्रिल मुतआल वयग़मुरुना मिन फ़ैद मिनस सआदति वल बहजति वर्रहमति वल जमाल फ़ी कुल्लिल अनफ़ास इला यौम इंक़िज़ाइल आजाल व अला आलिका व वालिदैका फ़ी कुल्लि लम्हतिन व नफ़्सिन अदद अनफ़ास मुहिब्बीक अस्सलातु वस्सलामु अलैका या ज़ैनल अंबिया सलातन तमलउल अकवान व ततकर्ररु फ़ी कुल्लि लम्हतिन व नफ़्सिन फ़ी कुल्लि ज़मान बिअदद मा हाजतिल अशवाक़ बिल वजदान सलातन बिबरकातुहा यजअलुनल्लाहु मिन अहलिद दलाल वल महबूबिय्यति इंदर रहमान मन रसिख़त फ़ी क़ुलूबिहिम महब्बतिही फ़ी कुल्लि अम्रिन व हाल फ़ल फ़ी क़ुलूबिहिम अमसालुल जिबाल ला यफ़ना हुब्बुहुम लिरब्बिहिम अबदन बल यबक़ा बिबक़ाए महबूबिहिम अल-बिर्रुल मुतआल व यअरिफ़ून फ़ी कुल्लि दारिन बिअहलिल हुब्ब व सफ़्वतिही मिनर रिजाल व अला आलिका व वालिदैका फ़ी कुल्लि लम्हतिन व नफ़्सिन अदद अनफ़ास मुहिब्बीक तम्म बिहम्दिल्लाहि व रसूलिहिल हबीब। अल्हम्दुलिल्लाह वश्शुक्रु लिल्लाहि सुब्हानहु व तआला व लिरसूलिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म मुबारक से तहरीर होने वाली दुरूद सलाम के ज़ख़ीम मजमुआ अल मुबारका की 7 कुतुब जो 1000 सीग़ाए दुरूद सलाम पर मुश्तमिल हैं, उनकी क़िरात का शर्फ़ हासिल हुआ। इन नादर कुतुब की इशाअत के बाद अब तक मुल्क मिस्र की इस खातून मुबारक अस्सैयदत निहाल अस्सक़्क़ा की दुरूद सलाम पर और भी कई किताबें शाया हो चुकी हैं। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ उनका भी आइंदा किसी वक्त तारफ़ और क़िरात का शर्फ़ हासिल करेंगे। व सल्लल्लाहु अलन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन आमीन या रब्बल आलमीन।